السلام عليكم الخوت، كيف داير؟ مزيان. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم شنو الجديد في السجنه مع الحميمات، شنو كاين. دابا غادي نوريكم الجديد. كاين عندنا الحميمات ديالنا هما دابا نعطيهم الماكلة. ان شاء الله غادي نوريكم شنو كاين وعاد نعطيهم الماكلة، وبقاو معايا تولعوا معايا الحميمات. متنساوش معكم like الفيديو ومتابعة. هنايا كانوا عندنا زويجه ديال الطوسيان ديال مبيضين، حيدت لهم البيض حطيتهم لهاد النتوه هادي، ها هي الله يسخر لينا فيهم. ها هما الزويجة الله يبارك، ان شاء الله راه يبداو يعاودو يبيضو ولا نستافدو منهم. كاينه النتوه سيفيانوس باقا ما تزوجتش مع الذكر، ها هو الذكير سيفيانوس الله يبارك. كاين عندنا العنبر النتوه، ها هو الفرخ ديال مدة ولا تبارك الله، ها هو الله يبارك كبر ما شاء الله الله يسخر. هنا كاين الذكر واه الله يبارك، والبيض ديال العنبر تما عندهم البيض، ها هو حطيتهم لهاديك النتوه اللي تما، ها هي كما كتبان لكم الله يسخر فيهم ان شاء الله. وكاين عندنا هنايا الذكر الطوسيان ديال راه بيض هنايا مع ديك النتوه الكحله، راه هي ديال السيفيانوس. ان شاء الله نشوفو شنو يعطيونا. المهم هاد التجربة نقدر غنبدل لهم البيض بما خديت له شي نتوه. ها هما الحميمات راه كيساينو الماكلة، دابا نعطيهم الماكلة، بقاو معايا الخوت. ها هي الخوت الماكلة ديالهم، ان شاء الله نعطي لهادو ونعطي اللي برا. ها هو الخوت ذكر سيفيانوس الله يبارك، ها هي النتوه الله يبارك. ما شاء الله. ها هي الماكلة ان شاء الله دابا نعطيهم. باش خليهم شي ياكلوا الذكر ديال الطوسيان ديال، المهم شي مشكل. دابا نعطي اللي برا واللي هنايا ان شاء الله. الزويج هادو باقي عندهم شوية هاكا كنزيدو. هما جوج. دابا الخوت غادي نعطي لهاد الحميمات اللي برا. سمحوا لي الخوت على هاد الصوت ديال الريح، راه كاين الريح اليوم. وهذا هو الفيديو ديالنا، متنساوش معكم متابعة، تهلاو في راسكم.